حبيتي شعرك يخرج كيما la couleur تاع هذ الخصله، حرتي واش من mélange تصبغي به، شعرك راهو مخلط، la racine noire راها تبان، الصبغه هابطه، ما عليك غير تدي اشقر فاتح ثلجي رقم 10 من صبغة bébé rose، تدي العلبة كاملة وتضيفي لها 7.1 اشقر متوسط رمادي، بصح تدي منها ربع، يعني رقم 10 تديها كاملة و7.1 تدي منها ربع. تضيفي لها oxydant 30 volumes علبة وربع، oxydant تاع bébé rose. شوفوا القوام تاعو كريمي وبالخف يتخلط ماشي حاجة. هنا بعد ما خلطتي ال mélange تاعك مليح طبقية في شعرك. انا هنا حطيته على الخصلة، راح تخليها 45 دقيقة وتغسلي شعرك. انتي كي تجي رايحة تحطي الصبغه في شعرك خلي في الجذور 2 سنتيم، ما تحطيش فيهم الصبغه، وحطي الصبغه تاعك في باقي الشعر. كي تبقى لك ربع ساعة ورايحه تغسلي شعرك حطي الصبغه في الجذور. كي تحطيها في الجذور ماشي تحطيها وتروحي وتخليها، تبقاي تراقبي فيها، كي تخرج اغسليها.